النصيحة الذهبية في 2025. دلوقتي انت لازم تبدأ استثمار عقاري، وانا هنا مش بخاطب الناس اللي معاها بادجت عالية بس، لا انا عايز اخاطب كل الناس بجميع مستوياتها بجميع الفئات، ان انت تقدر تبدأ استثمار عقاري. طيب ازاي في ظل الاسعار اللي غالية دي؟ انا هقول لحضرتك على حل لو قدرت توفره هخليك تعمل استثمار عقاري ناجح جدا. بيبتدي من اول تدفع مقدم 100,000 جنيه. طيب ازاي؟ هقول لحضرتك دلوقتي. خلينا نتكلم في مكتب وليكن ب4 مليون جنيه في العاصمة الإدارية الجديدة، وحضرتك لو جبت لي 3 من أصحابك معارفك قرايبك، يا جماعة يلا نبدأ استثمار عقاري، ندخل مع بعض في وحدة عشان خاطر نبدأ إن احنا نكسب ونبدأ إن احنا نعمل استثمار كويس. أصبح إن الوحدة اللي ب4 مليون جنيه دي هتتقسم عليكم، فهيبقى نصيب كل واحد مليون جنيه. المليون جنيه دي انا مش هاخدها منك كاش، المليون جنيه دي انت هتدفع منها المقدم المتعارف عليه اللي هو 10%، يعني بنتكلم في 100,000 جنيه، والباقي حضرتك اللي هم 900,000 جنيه الباقيين هيتقسطوا على عدد سنين، من اول 6 سنين بيوصل لحد 10 سنين على حسب العروض اللي موجودة وعلى حسب الديفلوبر وعلى حسب اكتر من حاجة. طيب هل ينفع ان انا عادي نتكتب نبقى 4 في وحده ويتكتب العقد؟ ينفع عادي جدا، ما فيهوش اي مشكله، قانوني، كل واحد بتبقى نسبته 25%. اصبح ان حضرتك بمقدم 100,000 جنيه بقيت اونر في يونت ثمنها 4 مليون جنيه. طيب الوحده دي حضرتك الاستلام بتاعها هيكون من 3 ل 4 سنين. طيب وانا بستلمها هنتكلم لو انا استلمتها بعد 4 سنين، الوحده اللي ب4 مليون جنيه دي عايز اقول لك تقدر ان انت تبيعها مش اقل من 12 مليون جنيه، سعرها هيكون عدى ال 12 مليون جنيه. طيب هل انا بقول كلام كده وخلاص؟ لا، الكلام ده بناء على التحليلات اللي حاصله في الزيادات اللي الفتره اللي فاتت دي. كويس؟ فانا دلوقتي دفعت مقدم 100,000 جنيه والاقساط بتاعتي، فاصبح نسبه الاستلام بتكون حوالي 50%. كل اللي انا دفعته 500,000 جنيه لحد الاستلام. لما اجي ابيع الوحده بقى، احنا كده بنتكلم بنبيعها باوفر 8 مليون جنيه عند الاستلام، يعني اصبح نصيب حضرتك لما ال 8 مليون جنيه يتقسموا على الاربعه 2 مليون جنيه، يعني انا من 500,000 قدرت ان انا اكسب 2 مليون جنيه. طيب لو انا حبيت ان انا اجر الوحده، حضرتك تقدر تاجر الوحده وتدخل لك عائد محترم جدا جدا يساعدك في المعيشه، تدخل بيه في استثمار تاني ايا كان. وطبعا لازم ترجع لي عشان خاطر اقدر ان انا او ارشح لك او اوديك الشركه المضمونه، لان انا عندي الهيستوري بتاع كل الشركات دي وعارف مين الكويس ومين اللي الاستثمار بتاعه هيكون ناجح.